السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. شفت بزاف les groupes Facebook، كاين بزاف ناس يسقسيو على برنامج سياحة. كاين des fois في les demandes de visa تاع واحد البلدان ولاو يدومونديو ولا كانوا يدومونديو un plan de voyage، يعني واش رايح البرنامج السياحة تاعك، واش رايح تفوت، وين رايح تروح في مدة تاع 3 أيام، 7 أيام، أسبوعين، 10 أيام. وشت بزاف ناس يسقسو ما يعرفوش كيفاش يديرو. هي حاجة سهلة، دوك غي تعرفها، une fois تعرف la méthode سهلة. Bon، كاين شحال من عفسة، من طريقة. كاين premièrement تدخل في جوجل وتكتب des mots clés، par exemple تكتب plan de voyage Madrid 3 jours، ولا تكتب itinéraire une semaine Espagne، تكتب séjour 5 jours Espagne في المثيل، circuit Espagne 8 jours، ولا en anglais تكتب itinerary Spain 10 days، ولا Italy in 10 days par exemple. تنجم تكتبها بالعربية، بصح أغلبية تاع اللي يدومونديو هذا les plans de voyage هما كتريا شنغن ولا بلدان واحد اخرين، ولا اللي ما غاديش تبعث لهم plan de voyage بالعربيه. المهم تنجم ديرها بالعربيه من بعد ترجمه. Par exemple نديرو هذا plan de voyage Madrid 3 jours. حنا ندخلو هنا نكتبو هنا par exemple plan de voyage Madrid 3 jours. هنا يخرج بلا sponsorisé، خطينا منهم. ما تنجم تدخل فيهم، بصح انا ما ندخل généralement هادو اللي فيهم sponsorisé ما ندخلش فيهم، c'est la pub. نكتبو visite Madrid en 3 jours، que faire. تدخل هنا guide وتشوف، هيا دي تقرا تشوف، ها هو le sommaire، وين تروح تشوف. كاين les compliqués، كاين les simples، كيما هذا شوية طويل شاولا، فيه les photos، تلقى فيه les plans، تلقى فيه، ça dépend، وانت تحوس الحاجة اللي تساعدك. OK، voyage par exemple، كيف كيف تقعد تحوس تشوف هنا، تقرا تشوف شا كاين شا ما كاش، كاين les détails بزاف. هادي الطريقة الأولى. وتكتب par exemple هنا plan de voyage Madrid par exemple 5 jours وهي رايحة. Bref، هادي الطريقة الأولى. ولا sinon تكتب par exemple، كاينة تاني تدخل في Google Flight، تكتب Google Flight، نديروها نعاودوها، Google Flight، ندخلو في Google Flight، Google Flight، ونديرو affaires، نكتبو باري، هنا يخرجوا لك. هنا ها هذا باش تروح تشوف la Tour Eiffel، musée du Louvre، cathédrale Notre-Dame، l'Arc de Triomphe، musée d'Orsay، Sacré-Cœur. ايوا تشوف كاع هادو. Par exemple هنا شحال كاين؟ 1 2، من بعد 1 2 3 4 5، كاين 10، 10. تزيد تنجم تزيد تخرج واحد اخرين. هنا تماركي كاع هادو، تماركي les adresses هادو، وتروح par exemple هنا، par exemple هذا ال site فيه des modèles de voyage، تامبريميهم، تكتبهم، تماركيهم هكا باش لاك حاب انت دير un genre de tableau، ولا دير par exemple la destination وراك رايح منا، هادي شايف، باش تخدمها كيما تحب انت. ولا تكتب هنا، تكتب par exemple، تكتب plan de voyage exemple، طلع par exemple هكا وانت تعمره. Par exemple هادي c'est les méthodes شغل كيما يقولك تقليدية، هادو طرق تقليدية traditionnelles. كاين par contre عفسة هاد المرة وليت نديرها، قلعت على روحي قاع هاد الصوالح. كاين le site normalement واحد قاع راكم تعرفوه، اللي ما يعرفهش ساهل يحوس عليه يشوفه. كاين le site ChatGPT، هذا c'est une intelligence artificielle، ذكاء اصطناعي. هذا الذكاء الاصطناعي تدخل هنا في ال site، تكتب ChatGPT، تدخل في هذا ال site، تكليكي هنا sur try GPT، ChatGPT، وتدخل هنا تسجل روحك. بالايميل تاعك Gmail وتدخل هنا. هذا ChatGPT، هنا تنجم تسقسيه كيما راك تحب. Par exemple هنا راني باغي نكتب له، نقول له: je voudrais un plan de voyage pour l'Espagne 10 jours, 10 jours, alors un plan détaillé, un plan détaillé avec transport et budget des activités. Par exemple هنا دروك انت بغيت تدقق له واش راك حاب وتقعد تجرب، à chaque fois تقعد تجرب حتى يعطيك un plan مليح وتضرب هنا. L'Espagne en 10 jours, des informations sur بدا بزاف 10 jours، normalement ندير غير نهار واحد. ها هو: arrivée à l'aéroport de Madrid، هذا transfert vers hébergement, environ 30 euros en taxi ou 5 euros en transport en commun. هيا des visites du musée du Prado, 15 euros pour les adultes, gratuit. هذا jour 2، وهي رايحة وهي رايحة وهي رايحة وهي رايحة. بعض الأحيان هذا ال ChatGPT يبلوكي لك، انا صرات لي بلوكي لي، par exemple jour 5، jour 6 بلوكي لك. انت غير تعاود تكتب له par exemple تكتب له continue ce plan à partir du jour 5، فاهم؟ ولا je voudrais la suite du plan، ولا la page s'est bloquée au jour 5, continue le plan. هذا plan شباب، سهل سهل، شباب bien. هذا بالخف عندك بالك une minute ولا même pas une minute يجينيري لك كاع le plan de voyage تاعك. Visite du parc، هذا jour 9، c'est bon، خلاص. تجي هنا، تروح هنا، لا تكون في ال PC ولا تكون في ال portable. Par exemple راك هنا في ال portable، تسيليكسيوني كلشي. Portable شوية شوية problème، معليش. كيما هنا هاودا حبس jour 9. Eh oui، حبس jour 9, très bien. Je voudrais la suite à partir du jour 9. تنجم تكتب تاني en anglais، لا يكون عندك demande تكتب en anglais، ولا تنجم تكتب بالعربية، تكتب بالعربية normal ومن بعد تترجمها في واحد le site. ايوا visite du parc، ايوا ها هذا رايك قلت لكم يبلوكيو هادي. هنا ها هذا دار لي jour 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، من بعد on continue vers le 9، ها هذا le 10، هاي خلاص. Alors, total du budget pour les 10 jours, environ 474 euros par personne, sans compter les coûts d'hébergement. هادي بلا l'hôtel تاعك، تما غير هنا à peu près يكون عندك تعرف un budget. N'oublie pas de réserver vos billets d'avance. صح، هذا c'est bon. يعني هذا ال plan de voyage تحقه même كي واحد يكون عنده، حنا باينين عندنا جوازات سفر ضعيفة، الله غالب. المهم même ما يدومونديوهلكش في demande visa، ماذا بيك كي تجي رايح راك مسافر، وين ما تكون رايح مسافر، وين ما تروح ولا بغات تكون رايح مسافر الى بلد اما normal، بلاد كيفنا ولا اقل منا، ولا من الاحسن تطلع دير معاك un plan de voyage كيما هكا. Un plan de voyage تامبريميه، بالك تامبريميه في deux pages، trois pages، بالك ما على باليش، بالك quatre pages، بالك ça dépend تاع كيفاش تخدمها، بالك deux، une page، une page زعما قليله شويه. دروك قدر توصل la PAF، la police des frontières تاع هذاك البلد، même كاين اللي يدوموندي des questions، يقول لك راك رايح منا هادي او ما تعرف وين راك رايح، تولي le plan de voyage شغل au moins تزيد في الحظوظ تاعك باش تدخل لهذاك البلد. Bien sûr تزيد معاها تانيك يكون عندك ال billet d'avion aller-retour، هادي sûr، وتاني يكون عندك réservation d'hôtel. هادو باش تزيد الحظوظ تاعك باش تدخل، parce que dernièrement كاين بزاف، malgré الناس عندهم فيزا وخارجين وكل شيء، كاين اللي يردوهم. كاين حاجة نسيتها، مع احتراماتي لكل الناس، كاين بعض الناس ما يفهموش اللغة الفرنسية ولا اللغة الإنجليزية ولا لغة أجنبية. يعني حاجة سهلة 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 بزاف كاع. هنا في المثال، نعطو مثال هنا، نكتبو par exemple انت راك حاب تمشي دير plan de voyage، برنامج سياحة اسبوع في ايطاليا. تدخل في ChatGPT toujours، باش قلت لكم هذا ChatGPT قوي بزاف قوي بزاف، يسهل لك الخدمه، يسهل لك بزاف صوالح. المهم تكتب par exemple، انا كتبت هذا exemple، كتبت: اريد برنامج سياحة لايطاليا مده اسبوع مع مصاريف الاماكن السياحية والمواصلات. يعني هنا نعطيه ولا فصل لي: اريد برنامج مدقق من يوم الوصول حتى اخر يوم. راني نزيد ندقق له. bon، هنا غلط، مرحبا سعيد سعيد، هذه غلط. هنا كتبت له هذه مرحبا، هذه انا غلطت كي copiet غلط. هنا كتبت له: اريد هذا البرنامج باللغة الانجليزيه. هو directement ها هذا عطالي، ها هذا day 1 arrival in Rome. هي تبدا هادي، عطاني le prix، هادي كلشي باش يكتب لك هنا كلشي، Rome، Florence، les prix، المواصلات، هذا 20 euros par personne. هذا انت تزيد راك حاب تزيد تدقق له، تزيد تدقق له. كيما هنا حبس، لا لا، صاي خلاص، كتب كلشي، ها هذا كتب كلشي. من بعد ال global، par exemple تكتب له: أريد هذا البرنامج بالفرنسية، ويروح. وانت تنجم دير حاجة باش تدقق زعما باش تدقق غاية في البرنامج، تكتب هذه الاولى، تكتب زعما ما تكتبش اريد هذا البرنامج باللغة الانجليزيه، تخليه بالعربية وتبقى غير تخدمه على حساب اللي يساعدك. par exemple تقول له: اريد ثمن كل ثمن المواصلات، بالتقريب ثمن الفنادق، ثمن الدخول الى المتاحف، وتبدا هكا. زعما انت واش راك حاب تدقق له، وين واش حاب تدقق دقق. par exemple تنجم تقول له ثمن الوجبات، اعطيني مع ثمن الوجبات في اليوم، وهو دوك يدقق لك. انت كي تشوف برنامج يعجبك تكتب له في التالي، تكتب له: اريد هذا البرنامج باللغة اللي راك حاب ديرها. هي généralement ديرها ب l'anglais ولا بال français، parce que بزاف هنا القنصليات ولا يسموهم يقبلوا بالفرنسيه. نروحو نشوفو هنا بالعربية كيفاش، بال français. ها هو هذا: jour 1, arrivée à Rome, vous pouvez prendre un taxi ou les transports en commun jusqu'à votre hôtel. ها هو هذا. كيما هنا هادي ما دققليش: les attractions peuvent varier entre 10 à 25 euros par personne. هنا تنجم تعاود تكتب له في المثال، تكتب له يدقق لك. كيما هنا اللي قبلها دقق لي، هنا غلط في حاجة، ما دققليش زعما كل activité. Explorer Rome inclut le Colisée، le Panthéon et les musées. هنا تزيد تكتب له: دقق لي كل حاجة نمشي لها، كل بلاصة، كل مكان. كاين بلايص كيما نقولوا هادو les musées بدراهم، le Colisée بدراهم، يقول لك في المثال par exemple 10 euros، 15 euros، ال Colisée كيف كيف بالك 5 euros، 10 euros، 20 euros. المهم حاجة سهلة، حاجة سهلة، سهلة. une fois تقدر بالعفسة كيفاش تفهم كيفاش تنجم دير كيش تستعمل ال ChatGPT، ça y est، ما تسحقش site ولا تسحق واحد يعاونك ولا، كلشي سهل. المهم بالتوفيق ان شاء الله، ان شاء الله نكونوا عاوناكم وربي يفتح لكم والله يسهل عليكم، والسلام عليكم.